السلام عليكم ومرحبا بكم في هاد لا فورماسيون ديال ريفيت فامي. من بعد ما درنا ديال لي بورت صايبنا تعرفنا كيفاش نصايبو لي بورت. اليوم غادي نتعلمو كيفاش نصايبو لي فونيتر. دونك غادي نمشيو هنا لفامي، نديرو نوفو، فونيتر ميتريك، اوفرير. نحيدو هادي باش نخدمو ديالنا، نرجعو هذا بالسنتيمتر، اوكي. نديرو لي ديسيمو تا هما يبانو لينا، اوكي. نصغرو شي شويه هذا، دونك باش نخدمو حنا هذا ويبان لينا مزيان. حنا لي بورت صايبناهم مزيان، مي بالنسبه لشي وحدين يقدروا يكونوا ما باينينش ليهم. انا درت واحد ال... واحد المور اللي غادي نصايبوه على قبلو هاد الفونيتر هادي. هاد المور مكومبوزي، وكل مور راسو، ماشي زعما مور واحد فيه مقسم. كل مور راسو. هذا لوندوي فيه 2 سنتيمتر، هذا فيه 19 سنتيمتر بورتور ديال البيطون، هذا فيه الفيد وفيه واحد الايزولون 10 ديال الفيد و4 ديال الايزولون، وهذا مور هادي باز دو باز 9 سنتيمتر. دونك حنا نرجعو لهاد البلون هذا باش يبان لينا هذا مزيان. من الاحسن نموديفيو هذا، هي ماشي مشكله ما موديفيناش، ولكن من الاحسن نموديفيو. نديرو دوبليكي ونديروه مور 9، اوكي. موديفي. وبالنسبه للاخرين تقدروا تصايبوهم بحال هكا، تدخلوا ديروا دوبليكي موديفي، وهنا مثلا تعزلوا واش سي ان ايزولون واش فينيسيون بحال لوندوي، وتعزلوا الماتيريو ديالهم وشحال فيهم ديال ليبيسور. ولا بغيتو تزيدوا مثلا ايزولاسيون والفيد، دير انسيري مثلا، دير باغ كاتيجوري، هنا دير ايزولاسيون فيد، دير باغ كاتيجوري، دير لير سيرفاس دير مثلا. هذا نحيدو حتىش ما غاديش نخليوه 9 سنتيمتر باش يولي بحال هاد المور هذا، هاد المور الاولاني، هاد المور هذا الاولاني اللي فيه 9 سنتيمتر. دونك نرجعو لهذا، نبداو باول حاجه اللي هي نكرييو لي بلون دو ريفيرونس. لي بلون دو ريفيرونس ديال ديال هاد الثلاثه اللي بقاو، هذا اللي فيه لي غوليزولون، وهذا اللي فيه البيطون، وهذا اللي فيه لوندوي. نكريي بلون، نديرو لي كوطاسيون من الفاس ديال المور هنا، من هنا هنا، ومن هنا هنا. الا بغيتو تخليوه مقاد، زعما مقاد ما كيتموديفياش، ماشي بارامتر، ماشي موديفيابل، تقدروا غير توركوا على هادي وديروا فيغوي. مي حنا غادي نرجعوه كوم بارامتر. تقدروا مثلا داك ليزولاسيون ما تكونش فيها 14، تكون فيها مثلا 18 ولا 17 ولا. دونك غادي نكريوه كوم بارامتر. épaisseur isolation
دابا عاد فيغوي نديرو فيه هداك 14. هو واخا فيه الفيد مي غادي نعطيو سمية واحدة. هذا نرجعو كوم بارامتر حتى هو. شحال خدينا فيه؟ 19 جوج. وهذا نعطيو فيه جوج ونسميوه épaisseur enduit. نديرو دابا لي بلون دو ريفيرونس ديال الباطي، غادي نديروهم هنا. دونك كريي بلون دو ريفيرونس، غنديرو واحد هنا وواحد هنا. نقدروا نخليهم فيكس ما يتبدلوش، نقدروا نرجعهم كوم بارامتر. هنا نرجعهم كوم بارامتر، واحد هنا واحد هنا. واش غادي نديرو؟ غادي نوركو عليهم بجوج في نفس الوقت كونترول وكريي ان بارامتر باطي. فيغويي. دابا الا بدلنا مثلا وحده، الثانيه غادي تبدل راسها. لي بارامتر ديالنا بعدا ولاو كيطلعوا هنا: épaisseur enduit, isolation mur béton. اوكي. هنا باغ ديفو عطينا واحد لوتور من لابوي، عطينا واحد لوتور وحده اخرى ديال لوفرتور، تخليهم كما هما. مي هنا غادي نزيدو بلون دو ريفيرونس ديال الباطي. هنا ما غاديش نصايبو ليه ان اوتر بارامتر، مي غادي نوركو غادي نعطيه بعدا كوطاسيون من هنا لهنا. غادي نكليكيو عليه حيت ديجا مصايبه، نقول ليه باطي صافي ديجا خدا البارامتر ديال الباطي. نبداو نكريو في لي زوفرتور دي مور. نديرو كريي فورم فيد باغ اكستروجن. لوفرتور الاولى غادي تجي هنا مع هاد لاكس هذا، فيغويي لاكس، فيغويي هذا وهذا داخله في بارم، فيغويي نقادوها بحال هكا. جينا نوركو عليها كتعطينا ديما 25 سنتيمتر. جينا نشوفوها هنا، ها هي 25 سنتيمتر. نطلعوها حتى البلاصه، فيغويي ونطلعوها هنا، فيغويي. الثانيه غادي تجي مع هاد لاكس هذا مي حتى لهنا، حتى هنا غادي يجي لوندوي
وغادي يدخل حتى لجهة هنا الشاسي. دونك هنا غادي نديرو هاد لاكس هذا، هاد لاكس، لاكس هذا، فيرويي، فيرويي ونقادو. اوكي نقادو في لافي، في هاد لافي هنا ديما كيجي لنا لتحت، هذا غادي يطلع حتى للفوق، وهذا يطلع حتى لهاد الجهة هادي. فيرويي، هنا نسيت ما نفيرويش، فيرويي اون 3 ديمونسيون. نكوبيو المور مع لوفرتور الاولى اللي هي هذه، وهذا المور مع لوفرتور الثانيه. هي ما غتبانش لينا هنا، مي فاش غادي نحطوها مع لي زوطخ مور غادي تكون، غادي تبان لاكوب. هنا غادي نزيدو لا تخوازيام اوفرتور، نمشيو نيفو دو ريفيرونس، نكريو ان اوتر بلان دو ريفيرونس هنا الوسط، واحد هنا، واحد هنا الوسط. غادي نقول لهم من هنا نعطيهم واحد الكوطاسيون بعدا، ونقول لهم حتى نتوما épaisseur ديال لوندوي. نكريو لوفرتور ديالنا شويه، غادي نكريو واحد لوفرتور هنا، غتجي مع هاد لاكس فيرويي، هاد لاكس فيرويي، هاد لاكس ديما نفيرويو ونقادو ناجوستيو. اوكي غادي نمشيو نشوفوهم في هاد لافيو هادي، لافي دروات ها هي تحطات لينا هنا. مي هنا خصنا نزيدو ان اوتر اكس، ان بلان دو ريفيرونس ديال ليبيسور ديال لوندوي. بوزيسيوني في مكان، كوطاسيون، نوركو على كوطاسيون épaisseur اندوي ديريكتومون كيعطيه جوج وكيتفاويه. نطلعو هذا ديالنا حتى هنا، حتى لتحت من لاكس هنا فيرويي، وهذا حتى هنا فيرويي. ونمشيو ل 3 ديمونسيون، اي اون كوب هذا مع الاخراني. نشوفو في البروجي دابا
ونحطوها على هاد البارمون هذا، الحيط اللي درنا فيه 9 سنتيمتر. دونك ها الميغ، ها الفنتر ديالنا تحطات، مي لي زوفرتور موصلوش لهاد الحيطه. علاش؟ باسكو هاد لي ميغ كل واحد راسو ومازال ما ماتاشينش. اش غادي نديرو؟ موديفي هنا، اتاشي هذا مع هذا، وهذا مع هذا، وهذا مع هذا. دونك هاهي لوفرتور ديالنا ولات عندنا، مي مازال غادي نقادو. دابا نصايبو الشاسي، نمشيو لا فيو انتيريور، نكرييو واحد اكستروجيون بارشومان، نديرو لا تراجيكتوار بعدا هنا، فيرويي هنا، فيرويي هنا، فيرويي هنا، فيرويي. باغ كونطخ هنا غادي ندير واحد ديكالاج ديال 1 سنتيمتر لتحت. ونقادو. نديرو اوكي، نموديفيو البروفيل، غادي يعطينا باش نمشيو بلون ديتاج نيفو دو ريفيرونس، وهنا نصايبو الشكل ديالو، نصايبوه بلين. غادي نديروه خارج على هنا، نهبطو بواحد، نهبطو بواحد 8، 3، نطلعو ب3، ندورو هنا ب5، ونطلعو ب5 وحدة أخرى. أبخي نرجعو لبوان ديبار ونحيدو هاد الجوج. دونك هذا هو اللي بغينا حنا. اوكي، هو عطانا ديالنا. اش غنديرو؟ نديرو واحد الكوطاسيون من هنا لهنا لهنا لهنا، فيرويي، ومن الجهة الأخرى عاوتاني. باش ما يتحركش من بلاصتو. فيرويي. اش بقى لينا؟ هذا سميتو نعطيه واحد الكاتيجوري، نوركو عليه من هنا ماتيريو، اجوتيو ليه واحد الكاتيجوري نسميوها شاسي. هنا بارامتر ديريكتومون عطانا الماتيريو اي فينيسيون، مزيان. اوكي، ونشارجيو في البروجي ديالنا. دونك ها الفنتر ديالنا غادا كتقاد بشويه بشويه، شوفها اون 3 ديمونسيون. نقصو من هاد الحيط هذا شي شويه، نرجعو شي شويه رياليست باش يبان لينا.
دونك الميغ ديالنا الفناتر ديالنا غادا كتقاد بشويه بشويه. نمشيو هنا نقدروا موديفيو، نعطيو الشاسي واحد الكاتيجوري كمثال. اوكي هو بدا كيتقاد. كريو دابا لوفرون، غادي نمشيو ل 3 ديمونسيون، غادي نكريو واحد تراجيكتوار، نكريو واحد اكستروزيون بار شومان، نتراسيو لا تراجيكتوار، نديفينيو بعدا لو بلون، وناخدو ليه هو هاد البلون باش فاش نبغيو نتراسيو التراجيكتوار تقاد لينا هنا. فيغويي وندورو على هاد الجهة هادي. فيغويي نديرو بحال هكا، موديفيي لو بروفيل، نمشيو النيفو د ريفيرونس ونطراسيو لو بروفيل ديالنا بارابور لو شاسي. نهبطو هنا ب5، نمشيو هنا ب8، نطلعو ب8 عاوتاني، وندورو ونسدو. اش بقى لينا هنا غير نالينيو باش يبقى اليني وفيكسي مع هاد الشاسي، هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي، فيغويي ونديرو باش يتفيكسا مع هاد الخط هذا، نديرو واحد الكوطاسيون من هنا لهنا، ومن هنا ومن هنا لهنا، نرجعو هنا باش تبان لينا شي شويه، ومن هاد الاخر ديال الشاسي لهاد النقطه هادي. فيغويي. دونك يبقى لينا اوكي هو تصايب لينا هنا. غادي نزيدوه واحد الماتيريال، لوفرون. اوكي نشارجيو في البروجي. دونك هو مقادن نكري واحد اكستروزيون، نديفينيو واحد لا لين اللي غادي نخدمو عليها هي ديال لوفرون، هي هادي هنا لهنا هنا،
نكملو بديليني. باش نشوفوها في هاد لافو، هي اوتوماتيكمون كتعطيك من 0 ل 25. اش غادي نديرو حنا؟ غادي ندخلو الشرجم هنا واحد شويه ب3 وب5 من هنا، زعما ناقص 3. الاكستروزيون صايبنا هنا، غادي نرجع بواحد ناقص 3 وبواحد ل5. ابليك ونعطيوها واحد الكاتيجوري. اوكي، شارجوها في بروجي. نشوفو en 3 dimensions. هو تحط لينا دونك موديفيو لو تيب فيتراج. لوفرون مشى لينا، تنرجعوه نديروه اون فيغ. اوكي، دونك هو ترونسبارون كيبان لينا. نصايبو دابا لوندوي، غادي نصايبوه جاي من هنا وطالع حتى البداية ديال الشاسي هنا وداير وهابط. هذا غادي نخدمو واحد الاكستروزيون باغ تراجيكتوار على حساب هذا البلان هذا ديال هذا البلان دو ريفيرونس. هادشي غادي نوركو على هنا ونعطيو واحد النو نديرو ليه بلان اندوي. باش فاش نديفينيو لو بلان دو طرافاي يخرج لينا هنا بلان اندوي. اوكي، نديرو هنا اسكيسي لا تراجيكتوار ونديفينيو لو بلان دو طرافاي. هنا غادي نلقاو بلان اندوي. اوكي، نقادو لا تراجيكتوار ديالنا الاولى فيرويي، فيرويي فيرويي وناجوستيو. وهنا لتحت نطلعو اليني. اوكي، نبدلو لو بروفيل، نمشيو نيفو دو ريفيرونس اوفرير، نقادوه كما قلت لكم. دونك هنا
حتى لهنا ونهبطو. اي اوكي اوكي اونجستريو لو بروجي. هو خرج لينا في الجويه اللي بغينا حنا. نعطيه واحد الكاتيجوري اندوي اوكي ونونجستريو لو تيب. هنا باقي ما عطيناش لو تيب اللي حنا باغيين. غادي نكري واحد لو تيب، نكريو حنا 3 كاع 150 100 على حساب لا هوتور ولا لارجور اللي عندنا هي هادي. نكريو واحد اخر نديرو فيه 150 200 كريو غير جوج ونعطيو هنا 200 اوكي. انا خارج لينا الماتيريو والفينيسيون اللي عطيناهم شاسي اندوي اي فيتراج ونشارجو في لو بلون. هنا درنا واحد الخطا في لوفرتور ديال المور، في هاد لوفرتور هادي ما لصقناهاش هنا في هاد البلاصه. دونك نموديفيوها ونديرو فيغويي نمشيو شارجي دون لو بروجي. دونك اوتوماتيكمون غتقاد. حنا درنا دو فونيتر، درنا وحده فيها 150 وحده فيها 200. ديال 150 هي هادي 150 في 100. ناخدو وحده فيها 150 في 200 شويه كبيره على الحيط، ماشي مشكل نحطها هنا. وهنا نقدروا عاوتاني نبدلو لي ماتيريو باش اللي مديرين فيها. دونك هاهي اللي مديرين فيها لي ماتيريو عازلينهم حنا. هاهي لا دوزيام. هنا الفيتراج حتى هو دونك نقادوه من هنا في هاد لافيو هادي. فيرويي فيرويي chargé dans le projet. 3 dimensions. الفيتراج ديالنا تقاد. حنا غادي نصايبو دابا لو لانطو باش يجي هنا في البلاصه. دونك اش غادي نديرو؟ نمشيو لهاد لافيو هادي في دغوات، نرجعو هادو واحد شويه بحال هكا باش يبان لينا اش كنديرو. دونك حنا غادي نديرو لو لانطو هنا. مي لو بروبليم اللي عندنا هو دوك لو لانطو يقدر يكون يقدر ما يكونش. دونك الا كان خاص هاد الفيد هذا لتحتاني خصو يطلع حتى اللانطو باش يدخل فيه، باش يكون فيه لو لانطو. ولا ما كانش خاص لو فيد يرجع يكون في بلاصتو. اش غادي نديرو؟ اون فا كريي واحد لو بلان دو ريفيرونس بعدا اول حاجه. وفاش غادي نديرو لي بارامتر غادي نكوديهم باش لو فيد سوا يكون هنا سوا يكون هنا على حساب لا بريزونس ديال لانطو. غادي ندير واحد بعدا واحد الكوطاسيون في هاد سميتو اللي عطيناه. غادي نوريكو عليه نرجعو كوم بارامتر نحطوه في اوتر نديرو اوتور لانطو اوكي. نعطيوه مثلا واحد 20. واش غنديرو دابا؟ هي غادي نطلعو هاد لو فيد
نطلعوا هاد لو فيد هنا، غادي نمشيو للمور، نوركو على طاب باش يتشد لينا لو فيد، يخرج لنا البلان دو ريفيرونس، ونجيو لهاد الجنب باش يبان لينا لو فيد. هنا الا جيتو تشوفوا، لو وركنا عليه غادي يبان لنا واحد اللعيبه كحله هنا في لاسوغي. علاش؟ حيتاش ديجا كنا ملوكينو مفيغويينو. هنا اون فا لو ديفغويي، وغادي نرجعو نفيغويي عاوتاني. دونك اش غادي نديرو دابا هي اون فا كريي ان بارامتر. حنا عندنا دابا الهوتور ديال لانطو، اون فا كريي ان بارامتر لي شناهو هو لي وي او نو، واحد البارامتر وي او بيان نو، وهاد لو بارامتر نحطوه في كونستركسيون الفوق ونقولوا ليه بريزونس دو لانطو. زعما واش وي ولا نو، واش بريزون ولا ما كاينش. اوكي، هو اون لا كريي. اش غادي نديرو دابا؟ غادي نقولوا لوتور ديال لانطو غادي نعطيه واحد الفورمول. واحد الفورمول شنو هي اف الى واحد الكونديسيون. كنعطيو اف كنقولوا ليه كونديسيون فاصله واش فغي، فاصله واش فو. زعما واش هادي ولا هادي، سوا هادي سوا هادي. الكونديسيون ديالنا هي اشنا هي البريزونس ديال لانطو كما كاتبين هنا بريزونس لانطو، ونديرو فاصله سي وي الا كان بريزون راه 20 سنتيمتر، الا كان لا راه زيرو، ونسدو القوس نديرو ابليك. دابا لو لانطو اي بريزون، هنا كاين 20 الا حيدناه ولات عندنا زيرو. دونك دابا اش غادي نديرو هي غادي نكرييو لو لانطو ديالنا هنا في هاد البلاصه هادي، باش نكرييو واحد الاكستروزيون ريكتانغل من هنا لهنا، وغادي نفيرويو غير من هنا وهنا، ولكن هنا لا. علاش؟ حيتاش الا فيروينا هنا غادي تفيرويا معاه هاد الفيد هذا، غادي يولي لاصق مع هذاك اللي عطيناه. دونك غادي نديرو واحد القضيه، هي غادي ندير واحد الكوطاسيون من هاد لاكس هذا لهاد البلاصه هادي، اون فا فيرويي هنا. باش هاد لو لانطو هذا تا هو نعطيوه لو ميم بارامتر. حنا هاد لو لانطو فين غادي نعاودو نقادوه؟ في لافيو 3 ديمونسيون. نديرو ليه بعدا اوكي باش يطول، ونديوه حتى لهاد البلاصه هادي. دونك ها هو لو لانطو ديالنا. غادي نعطيوه واحد الكاتيجوري اجوتيوها، ديروها لانطو اوكي.
نشارجيو في البروجي. دونك دابا نقدروا نعطيه واحد الكاتيجوري. مثلا اللي كان اوكي اوكي. وهنا دابا لو وركنا عليه درنا موديفي لو تيب وحيدنا لو لانتو، غادي تحيد لينا حتى الفيد وغادي يبقى عندنا ترجمة عادي. دابا نكريو لا طابليت اللي غادي تجي من هنا مع لاكس ديال لوندوي، وغادي تدخل هنا حتى للشاسي، وغادي تخرج هنا واحد شويه بواحد 2 سنتيمتر. غنديرو كريي باغ اكستروزيون، نديرو باغ اكس مثلا ديال لوندوي. وهنا نديكاليوها بواحد 2، نحطوها هنا، نديرو واحد الكوطاسيون من هاد لاكس لهاد لاكس. فيكسيوها في جوج. ونفيروي وناجوستيو. قادوها يا غتجي مع هادي فيروي مع هادي. باقي ما عطيناهاش كاتيجوري، المهم نزيدو لها واحد كاتيجوري. ولا الطابلت ديالنا خارجه. دابا غادي نكرياو لو سوي اكستيريور، نديرو بحال لانطو تقريبا. هاد لو فيد هنا خصو يهبط هنا، نديرو بعدا واحد لاكس، واحد بون دو ريفيرونس هنايا، نديرو فيه واحد الكوطاسيون. سور سوي اوكي، هذا هو واحد الخمسة. نفيغويه هاد لو فيد يهبط لهنايا، نحيدو لي كونترانت من بعد ونديروهم نرجعوهم.
الوغ حنا نيفو دو بلان دو ريفيرونس. حنا في ليبيسور، حنا في ليبيسور ديال المور ديزولاسيون، هذا فيه سي ان مور مي فيه ايزولاسيون فيه ان فيد. دونك غادي المهم نديرو كل واحد راسو، غنكرييو واحد البلان دو ريفيرونس جاي من هنا مثلا. هذا غادي نموديفيو ليه لي لين داطاج من هنا لهنا، نرجعوه اوتور ايزولاسيون نخليوه في 10. دونك هنا غادي نزيدو واحد الكوطاسيون واحدة أخرى اللي غادي نعطيوها كوم ان بارامتر، نديرو اوتور فيد. اوكي، نعطيوها 4، عطيناها فيغويي باش نمشيو هنا ونكريو السوي ديالنا. عندنا لا هوتور سوي، السوي غادي يجي من هنا وغادي يخرج بحال هكا وغادي يتقاد من هنا. دونك اون فا كريي واحد ليكسكلوزيون اللي غتجي من هنا تخرج بواحد الواحد، واحد من هنا تهبط حتى اللاكس، تخرج هنايا طلع بواحد 3، واحد جوج ونص مثلا، وهادي واحد 4. نعطيوها 4. نهويوها وهادي واحد واحد. الخط ديالنا غادي يجي من هنا لاصق معاه، وهاد الكوطاسيون هي دونك السوي ديالنا قادينه يوليه واحد واحد الكاتيجوري. اوكي، هنا في لافو غادي يبان لينا بلي السوي صغير. هنا الا مشينا لافو انتيريور غادي يبان لينا بلي السوي ديالنا ماشي بلاصتو، دونك غادي نقادو. فيرويي من هنا وهنا فيرويي. هنا كما كتشوفوا عندنا واحد اوفرتور هنا في المور. غادي نديرو باش نصلحو هاد القضية، غادي نمشيو لخدامين نديرو كريي واحد الفورم جديد وغادي نديروها هنايا.
هنا العوض ما نديرو couper la géométrie نديرو ne pas couper la géométrie. هي عمرات في 3 dimensions نقادوها هنايا بغا خارج. وها في لو بروجي